السلام عليكم. اليوم حاب اراويكم لعبة كلش قديمة وكنا نلعبها احنا، اغلب اللي يسموهم الجيل الطيبين، اغلبيتنا كان يلعب هاي الالعاب، كنا نلعب حية وغيرها. هسه خلينا نلعب. يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. نبدي. فولنسي نبدأ ال game، بسم الله، ولا تتغير. والله ايام كنت شقد العبها، مدمن مدمن عليها. والله ايام. حب اجمع البيض، مو بيدي. المرحلة الثانية، يلا وقف نشوف خدعة. أنا أتذكر إن كنت مدمن على هاللعبة. عمي أيام قبل. هذا بعدين قلت له هذا. ثالثة. عمي أماكن سرية، والله أيام. يا الله. ها شنو تغير؟ بعد بيضة. هسه ادور عليها. وي هاي. تعال بلي. ترن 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 تن تن ترن تن تن. الو. قول خاف اكو مكان سري. انا خسر روحي. عشان خط. ها قبل. يا الله. ايوه كنت عدله. كموش مو حلوة الإعادة. ايه والله مو حلوة الانتظار. ليش؟ يا بجا نرجع والله. لا. ولا ادري بهذا بالعكس. نعم طلع على ابليس. ما اجيت لهنا الا بهذا المكان. اي انه بس تحول هاي الطوبة. ترن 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 ترن. الله يا ويلي والله ايام. خلنا ناخذ كل البيض. راح شد ابو النظيف. بسرعة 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 بسرعة، واحدة واحدة. فز فز فزنا. شوف ياخذ البيضة. لازم استعمل هاي البيضة، مو البيضة هاي شو اسمها. وإذا خسرت هو أهم شي البيضة. لازم نخسر. ما يصير. A few moments later. إيه. خشم. خسرت. عليك ألف مرة خسرت هنا، شنو؟ والله نسيت هاي البوابة. اقول شلون افوز؟ يعني خلينا نفوزها اليوم كلها. استعد ابليسك. اوه ابو سنون. والله نسيت هذا المكان السري. A few moments later. ما اعرفك بابا، ما اعرفك. No, God! يقول خاف اكو شي مختفي هنا. فراغ. ما الحكي ويقول وينها. طيب واخيرا يا الله، وعدت من جديد. استغفر الله. A few moments later. هاي آخر مرحلة. نفس الشي. عواد وعي الإسلام. فزنا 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 فزنا. انا فزناها جوا. المجموعة 450 بيضة. في امان الله وتحياتي لكم، شكرا على الدعم.